وينه؟ وين رفعت راس ابوه؟ وين قريقر الهبة؟ هسه يجيني وجايب المعدلات طولها منا ولغات منا ولغات، بس وانا خايف منه طايح وشارد. هذا هولك ابويا. عافية. ابويا. عافية. قل لك طحت. وين طحت ولك؟ طحت. طحت ولك؟ اي طحت. وتحكي قدامي؟ لا. وين طحت؟ طحت بالحب. والله لعن ابو الحب. علي. طين الدرجات ولك داخل لو لا؟ اوه هذا الشيء خلصها وياي، يريد الدرجة انا جو. احكي ولك. اقول لك ابويا. قل لي. اكو سؤال محيرني. شنو هي ولك؟ وصار لي اسبوع افكر بيه. انا ابوك، اسال. اقول لك. اسال. انت ليش ابوي؟ اقول لك انت مطي؟ لا حمار انا. ابوك يعني ابوك. ايه. ايه. هاي افتهمته. عافية. زين امي ليش امي؟ طيب ما تتشب. شنو امك ليش امك؟ امك يعني امك. إيه. ابوك يعني ابوك. إيه. ابوك ريل امك. إيه. يعني امك وابوك. ايه. لا تظل تلوف منا ومناني. يعني يعني درجات. يعني انت ابوي. ابوك انا. يعني توني جيت وياك انا. ها. ها. يلا ايش قد درجاتك؟ شو تريد؟ بالاسلاميه ولك. اهم شيء الاسلام. 70؟ لا اكثر. شلون واقف ولك؟ شلون واقف؟ تعال تعال. العب العب. واقف عدل. نعم. قدامك ابوك. ونعم. عافية. 70 ولك؟ لا اكثر. والله. 80. لا اكثر اكثر. ادري فيك انا، ادري فيك رافع راس ابوك. 90 ولك؟ لا لا لا. ها. لا ابوي. اوف هاي على صفحة، اعطيني بالجديد. بالجديد. اللغة الام، اللغة العربية، بعدك احسن مني؟ ما قلت له ادب قواعد. شو تشقي؟ لا ابوي، ابوي انا بالادب صفر اخلاقيا، غير طالع لابوي. تشب لك؟ لا اخلاقيا يعني علي طالع. عافية عافية عليك ولا عليك. ابوي. اعطيني قصيدة بدر شاكر السيار. اصلا انا كنا سويه، كتبت قصيدة احلى منها. اي. انت؟ اي انا. شغلت ابن سعيدون. اها شعبان اعطيك؟ يلا طيب. ابويا، انت القيم. عافية. وانا المطر. ايوه. عبرت الشط. اي. وانا غرقت. ليش غرقت ولك؟ ما اعرف اسبح. تغرقت قل لي حتى انا اعلمك. بعد صارت. ولك بالانجليزي انت شني؟ مثل ابوك؟ انا ادري بيك ولك. فالكبط الفلكه. قلت تجيبها منا وتردها منا؟ لا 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 ابوي. تريلا ولك تواير؟ لا ابوي يا تريلا، اصلا انت مرفوع راسك بالادارة. عافية. وانا منا طوب، اصلا كلها تقوف لي تخرجل. ايش عبال انا بن سعدون. عافية عافية. عبالك ابوي ترباتي. اي يا ابوي يا ترباتك. كلها اللي قراش ذات ما اعرف من تجيني، كلها من وراك. ليش ولك؟ يا ابوي من وراك. وين المدير؟ اريد احكي وياه على رفعه راس ابوه، على قريقر الهيبة. بنيتها. ياها بنيتها ولك. يا احنا مؤسسة حكومية، احترم. ياها منهم هذا ولك. هذا السيد المدير. حياك الله استاذ. اهلا وسهلا، وياك سعيدون. هلا بالهيبه. عافية. هلا اللي متيهبني. شنو متيهبنك؟ اي متيهبنك. قريقر. وين متيهبنك ابوي؟ شنو وين متيهبنك ولك؟ هذا غير هو يقول لك متيهبنك. شنو ابوي هذا؟ تابع انت، تعرف درجاته؟ ابن سعيدون هذا شنو؟ تعرف درجاته؟ تعرف مستواه بالمدرسة؟ شلون ما اعرفه؟ قريقر هذا تسعينات. كله اصفار. كله اصفار. تسعينات ولك؟ لا لا. تسعينات وين؟ قصده اصفاره، اصفاره على الفلوس، ما على الفلوس. يا درجات اصفاره. شنو لا يقشمر عليك. احكي ولك احكي الصدق. زين استاذ ليش ما تودون علينا؟ يابا محصل. انا هيك اليوم وجيت اشوف انه يابا دزيت له انذارات اكثر من انذارات سيرجيو راموس بالكلاسيكو. كذب. هاولك الانذارات وين؟ لا ابوي، الانذارات اللي اعطاني اياها اعطيتهم لابو محمد جيراننا، اعطيته 5000 دينار خطيه ورجال محتاج. شو انا علما ابوك ولك؟ وانت شنو سارح بالهوايش؟ يا هوايش ولك؟ الهوايش مالك؟ انا اسرح بالهوايش على يمن غير على مودك، على مود اترس حلقك، تاليها تجيني الصفاره وانا جيتك متونس، تاليها ولك تطيح راسي قدام الوادي. ليش ولك؟ شنو فرقك عن خيوانك الهناني؟ لو ذاك يستلم غير شيء وانت تستلم غير شيء، ولك ليش تصير مطير؟ يابا مو بس هاي، حتى امس لزمته يدخن جقاير. تدخن ولك؟ انا باكيتين. ليش يا قدامي؟ باكيتين مدخن ولك؟ ليش؟ اريد احكي وجه بوجه. عافية. تربات ابوك ولك وياك قضيته برد او حر وعيشه مر وعيشه حلو حتى توصل وترفع راسي، موش تطيح راسي قدام الوادم الغروب. شقل الوادم بالمضيف؟ ليش ولك ليش؟ وي هم يقروني. ولا طقم بوز. طقم. اعطيني شاي. هل اعطيني. يلا لا طقم. اسمع ايها المذيع. اسمع يلا. يقول له حلو طول وعجبك دوم قرقور وفض بضحك يم الناس. قرقور. عم اللي يريد اصحاب خلي يشوف قرقور يسولف 1500. وانا هم اسولف 1500. استاذ من رخصتك انا داخله وياك. كل الهلا بيك. اليوم حياك ارد الله. على والدي والدي امي. حياك الله. الا قل له ما عليك. قل لها عمر. انا قل له ما عليك. امشي.